J'ai passé la nuit في الزنقة في نيس انا وصاحبتي. هذا ما عرفتوش واش بنت ولا دري. تعطل ليه داكشي بزاف والخدمه، قالوا ليها غنعطيوك 15 يوم، الا ما جبتيش لينا titre séjour ديالك غادي خصنا باش نجريو عليك حتى تجيبيه ونرجعوك. What's up brothers and sisters؟ جينا لكم بواحد الفيديو غريب هاد النهار هذا. اخوان، اللي ما abonné ش يتابونا دابا الا بغيتو تشجعوني ندير فيديوهات اكثر، حيت انا هادشي راه ما ربح منه والو. راه عندنا les abonnés 17000، خصنا نكملو على 30000 بحال هكا، 20000 مقاده، 40، 50، باش تحفزونا نبقاو ندير لكم فيديوهات. ما بغيتوش تحفزونا ماشي مشكل، نتوما خاسرين والو، un seul clic وانا غادي نتحفز باش ندير لكم فيديوهات، حيت كنشوف les statistiques 60% ما ابونياش، عرفتي؟ 60% ما يمكنش. لذلك story في انستغرام، اللي ما عندوش انستغرام هو في ال description، كنت قلت لكم شنو هي اغرب حاجة وقعت لكم فاش جيتو هنا لفرنسا. المهم جاوني شي des réponses وحاولت نختار زعما اللي شوية عندهم واحد المعنى، وغنبداو باول حاجة غريبة وقعات. اغرب حاجة خويا وقعت ليا في فرنسا هي اني باقي ما مشيتش ليها. غريبة الصراحه. شكرا على هذا ال message ديالك. مارست مع، الله يسمح. الكفر والنطاق. شدوني بوليس يقلبوني، طلقوني، شدوني وحدين اخرين مع الدوره. انت وجه ديالك ديال شدان، حيت البوليس ما كيمشيوش عند اي واحد، parce que شدوك هادوك شدوك هادوك، donc كونفيرماو بانك انت شافوا فيك شي حاجة مشيت ليه، حيت حنا déjà عرب، déjà كيشدونا. وشنو اللي خلاهم انهم بقاو شدوا العرب؟ هما شي عرب قبل منا داروا شي حاجة خايبه. المهم وصلني virement ديال 3000 اورو، شي واحد غلط وصيفطوا ليا. قسم معنا خويا، شو عليك 3000؟ وزعما صراحة ما عنديش، ما عاودش سولت هذا الشخص هذا واش كونتاكتاتو البنكه ديالو ولا البنك وبقى خدام. المهم النصيحة اللي غنعطيك انا، مازال باقي عندك 3000 اورو، دير حاول ما تخسرهاش، حيت يقدر يوقع شي مشكل ولا شي حاجة ويعيطوا عليك لا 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 لا. واخا كاين واحد القانون كيقول في البنكه الا صيفطتي لشي واحد بالغلط هزك الماء، الا ما بغاش هذاك الشخص يرجع لك فلوسك راه صافي مشى. شكون قال لك الصاد تغلط؟ ما يمكنش تغلط في السمية وفي الكنيه. هذا شي واحد صيفط لك بالعاني باش تقرا مزيان وما باش يقول لك شكون. Comment؟ تفهم لي كلشي الا ديك فرعوا ليا بها هذيك هذاك الشيء هضره ديالهم بحال الناس حنايا كتكون عندنا واحد الهضرة، donc عادي انك تسمعهم كيقولوا هكا. هذا بزاف. هذا stage الاخر قال لك قسمت دانون وخديت، non غنقرا مقلوب. قال لك ايامات الاولى كنت مشيت عند واحد ال bureau de tabac، صحابني بحال الحانوت في المغرب، ومشى بان ليه دانون هو يقسم وخدا واحد ويقول ليه monsieur tu te crois au bled؟ دار لي شنو، واش انت في البلاد؟ دانون هنا ما كيتقسمش، دانون هنايا كتاخذ اربعة مقادين. كنعقل واحد الدري صاحبي كان يلاه جا، مشيت معاه l'Intermarché وبغيت نشوفو واش في راسو هاد اللعيبة هادي، قلت ليه جيب لي عافاك واحد الدانون، ومشى ولا عكز عليه ويدير لي طراق. المهم هادي كتوقع الصراحة وما خاصكش تحشم منها. علاش؟ حيت حنا في البلاد في المغرب عندنا اللعيبة كتاخذ واحد، donc عادي ماشي مشكل. بقيت sans titre de séjour، ما وصلنيش le nouveau récépissé في الوقت، du coup j'ai eu une suspension. Alors هذا واحد ال sujet كبير. راه عادي انه يتعطل عليك titre séjour، اللي ما عاديش هو انه يجيك في الوقت. donc هذه ما عادياش، هذه القضية هذه ماشي شي حاجة غريبة. donc هذه القضية راه عادية حيت ما كاينش، انا بعدا المهم قال لي اللي كنعرف ومنهم انا نيت، ما كاينش شي واحد جا titre séjour في هذيك الوقيته قبل ما يسالي ليه داك titre séjour اللي كان قبل ولا ديك الفيزا اللي كانت قبل ولا شي حاجة. ولكن كيوقع واحد المشكل، شنو هو؟ كنتي خدام ولا كنتي stagiaire ولا كنتي alternant وتقاد عليك titre séjour وانت باقي في ديك الخدمة، الشركة اش كتقول لك؟ كتقول لك صيفط لينا titre séjour ديالك جديد. الا تعطلتي عليهم يقدروا يعطوك واحد 15 يوم، الا تعطلتي عليهم كيحبسوا لك ال contrat. علاش؟ حيت هما الا شي نهار داروا ال contrôle ولقاو بانهم مخدمين واحد ما عندوش titre séjour، حيت كتسمى ديك الساعة بلا وراق، ما عندكش titre séjour، كتسمى بحال شي واحد حال واخا كنتي عندهم titre séjour سالا سالا سالا، يعني ما بقاش عندك، donc يقدروا يديروا لك suspension. كاين اللي كيسالي ليه وما كيعيقوش بيه، ولكن بحال دابا انا فين ما كيسالي لي كيعيطوا لي، فين ما كتسالي لي carte séjour كيقولوا لي صيفط لنا جديده، ولا كنبقى نصيفط لهم جديدة كل مرة. كنعرف واحد البنت. كان وقع لها واحد المشكل شحال هادي، هادشي كنقول لكم العام الفايت. كانت هذه خدامه CDI وتسالى ليها titre séjour، ماشي تسالى ليها، دابا هي كانت étudiante وبني بغات تقلبها passeport talent باش تعطيها داك سميتو، تعطل ليها داكشي بزاف. والخدمة قالوا ليها غنعطيوك 15 يوم، الا ما جبتيش لينا titre séjour ديالك غادي خصنا باش نجريو عليك حتى تجيبيه ونرجعوك. donc اش دارت؟ دازت 15 يوم وفعلا حبسوها من الخدمة وقالوا لها تجيبيه titre séjour وندخلوك. مشات كونتاكتات واحد المحامي، ما عرفتش الصراحة واش هذاك المحامي دار ديك اللعبة ديال بانه خدم وخلى خرج ليها titre séjour، ولا اصلا titre séjour كان غادي يخرج في ديك الوقيته بهذاك المحامي ولا بلا محامي، وراه خرج لها titre séjour ورجعت للخدمة ديالها. donc هاد اللعيبة ديال ال suspension راه ما تسهلوهاش، راه صعيبة فاش كيسالكم titre séjour. next، مازال ما جيتش، تنجيو نعاون لكم، شكرا. اول نهار déchargea ليا التليفون وسط الليل وسط الدروبه في باريس، ازقه باريس، وما عاقلش على l'adresse. هاد اللعيبة وقعت لي انا، ولكن ماشي كانت اول مره. كنت زعما déjà جيت لفرنسا شحال هادي، كنت مشيت عند انا مشيت عند واحد صاحبي في باريس، مع وصلت مع شديت ال ticket ديال المترو مع طفى لي التليفون. هادي اللعيبة ديال طفى لي التليفون كتوقع لي بزاف. وكانت الشتا وخرجت من المترو بحال هكا، بقيت كنديرها بهدوء، كتبان لي واحد القهوة قدام المترو، كندخل ليها، كندخل كنقول ليه، ولكن كان عندي chargeur، كندخل كنقول ليه عافاك راه تشارجا لي التليفون، واش نقدر نشارجي؟ قال لي ريح. لقيتو شي ناس من الريف يمكن، وخديت نيت واحد القهوة وريحت وتا تشارجا التليفون، شفت l'adresse، شفت شنو خصني ناخذ داكشي ومشيت. يعني ما تبانيكيش، دخل لاي قهوه، المهم اي حاجة بانت لك تما شاعله الضوء دخل ليها، عندك ال chargeur غتكون مزيان، غالبا غيكون عندك ال chargeur puisque اول مرة جيتي. ما عندكش شوف شي كيوسك تما راه كيكونوا كيبيعوهم، شري نيشان من عنده وقول لي عافاك دير لي chargeur. غادي لتولوز صدقت مقطع ميلوز، انا لله والتحمد. إنا لله والتحمد. تولوز ميلوز، ولكن تولوز كتبدا يمكن انت سمعتي بحال هكا. واش فاش كنتي كتقطع كان ال PC كيقول لك واش تولوز ولا ميلوز؟ ويلي، هذا غلط شنيع. j'ai passé la nuit في الزنقة في نيس انا وصاحبتي. هذا ما عرفتوش واش بنت ولا دري، ولكن je pense بنت، je pense بنت. دوزتو ليلة في نيس في الزنقه، علاش؟ شوف شي Airbnb، شوف شي لعيبه، ما عرفتش الصراحه، ما عرفتش الظروف، puisque دوزو ليلة في الزنقة donc كاينين شي ظروف اللي حالت دون ان حيت كون كانت عندهم la possibilité ياخذوا شي Airbnb غيديروها، maybe ما كانش عندهم la carte زعما bleue باش يقطعوا. الصراحة النصيحه، قبل ما تجيو لفرنسا حتى تاكدوا فين غادي تريحوا عاد اجيو، تتاكدوا فين تريحوا عاد اجيو، ما تجيوش نيشان. انا درت accident وخاصني ما نتحركش 2 mois parce que تشتت لي tibia وانا ساكنة في cinquième étage. الله يسر. tibia تشتتات، ما عندك ما دير، هذا الشيء كيوقع. Donc غادي تكمش حتى تبرا، وديك الساعة طلع ان شاء الله العظم راه كيولي اصح فاصح. قال لك نهار جاو gendarmes نيشان عندي لا سلام، قالوا لي نقلبوك وجابوا الكلب. جات فيك القرعة عادي، ياك ما لقاو عندك والو؟ هذا هذوك اللي جاي دايرين live ما عندك والو؟ ياك عندي الله. لا. نصبوا عليا في 550 اورو مشات ليا. اخوان، ديما كنقول لكم فرنسا حضيو راسكم من l'arnaque. فرنسا راه كيمشيو فيها الفلوس بزاف، خصكم تعرفوها، راه ساهله. خاصك راه درت واحد الفيديو كيبين لكم شنو خصكم تيفيتيو، ساهله ساهله. ما تفرجش على les liens اللي ما كتعرفش، ما تصيفطش la carte، ما تدخلش la carte ديالك فشي بلاصه. المهم حضيو راسكم من هاد اللعيبه. وهاد الايامات هادي تشفرات les données ديال ال CPAM، المهم ديال l'assurance maladie، يمكن الا ما نكذب l'assurance maladie تشفراو les données ديال 33 مليون Français. يعني فرنسا 33 مليون منهم تشفروا لهم السميه، الكنيه، numéro de sécurité sociale و زعما ال contrat ديالو كيفاش داير. وهاد les données هادو كيتباعوا في ال dark web وكيشريهم شي واحد وكيحاول يدير لهم l'arnaque. Donc عندو النمرة ديالك، السمية ديالك، كيقول لهم bonjour اشرف غاجي، عندك واحد المشكل في هذا، خاصك تصيفط لينا هادي هادي هادي، وغيديو لك رزقك بكل رجوله. واحد النهار مشيت supermarché، ايوا la carte resto ما خدماتش في des produits وصافي وخرجت. ايوا هذا واحد الدري ما كملش ليا ال message، كان مستعمل هذيك ديال الكارت ديال ticket resto ما خدماتش ليه، صافي وخلى داك الشيء ومشى، وما عرفت تبعو شي واحد خلص ليه هذاك الشيء ديالو وعطاه ليه. مزيان، غريبة هاد القضية. السؤال هو لا، ما كاين حتى شي سؤال. قال لك واحد الليلة في باري واحد البنت جات تهضر معايا، دات عليا النمره، في التالي صدقات. المهم بغيتش نقول هذه الكلمة اللي يحبسوا ليا la chaîne. خصكم تعرفوا الاخوان بان شوف، راه ما يمكنش غتجي عندك شي بنت وتشد عندك النمرة الا الا كنتي handsome. دابا انت الا ما كنتيش handsome، كنتي يلاه جايب التعادل وجات بنت تاخذ لك النمرة من عندك، خاصك تشك، خاصك تطرح بزاف ديال الاسئله، واش هذيك vraiment بنت ولا ماشي بنت. donc جات عندك وحده ماشي بنت، كتبان بنت ولكن هي ماشي بنت. المهم نتوما راك عارفين، بلا ما نشرح لكم هاد شنو كي. المهم زعما no racisme الدراري. هذيك الاعمال الخبيثة غتحبسها. شفروا ليا ال chéquier من ال boîte aux lettres، I think ديبوزاو 25 chèques، j'avais moins 26,000. donc هاد البنت هادي ولا هاد الدري جاها الشيك من البنكه، تحط لها في ال boîte aux lettres باش هي تمشي تاخدو، لقات شي واحد déjà خداها وحط ليها 25 شيك. هاي راه خليت لكم screen. مشات ليها 26 مليون، هادشي اللي فهمت، 26,000. صراحة مشكلة هادي، مشكلة مشكلة مشكله. خصكم تعرفوا واحد القضية الاخوان عاوتاني، الشيك في فرنسا خطير جدا، ماشي بحال المغرب. الشيك ديالك الا طاح ولقى شي واحد كيقدر يمشي يحط الشيك ويدير ال montant اللي بغا، يدير ال montant اللي بغا وياخذ هذاك الشيء. donc خصكم تحضروا من هادشي. ولكن je pense البنكه دارت واحد l'opération، المهم كتقول لك بانه ملي كتحط واحد الشيك كدوز واحد المده، عرفت واش كي الا انت دخلتي وفيريفيتي، عيطتي عليهم قلت لهم راه ماشي انا اللي ديبوزيت هذاك الشيك، يقدروا يبلوكيوه. ولكن الا نعستي ما كاين والو، يقدروا يمشيو لك الفلوس. والخطا اللي درتيها مدام ولا monsieur، الشيك ما عمرك تجيبو ال boîte aux lettres ديالك. الشيك كومونديه وخليه في l'agence وسير انت خذو، سير انت خذ هذاك الشيك. انت جبتي الشيك حطيتيه في ال boîte aux lettres، مشى، غيطيح عليك شي واحد غيمشي و les boîtes aux lettres هنا كيتشفر صافي. donc الشيك الا كومونديتيه المرة سير كوموندي l'agence وانت سير خذو من l'agence بيديك. عندي واحد الشيك نمشي نقطعو قبل ما يوقع لينا نقولوا الله يسر. دوزت 3 heures d'entretien غير دابا على قبل stage. دابا الاخوان stage هنايا بحال كتنقصوا من القيمة ديالو. راه بعد ما stagiaire كيخدم اكثر من هذاك le salarié العادي. stage ماشي بحال المغرب، ما كنعممش، ولكن كاينين des stages في المغرب كتعمر اتاي وكدير فوتوكوبي صافي وكتجلس. هنا لا، هنا stage بحال راك خدام. انا باقي كنعقل ديك الساعة كنت بديت stage وكيعطوك projet نيشان كما كيعطيو لواحد salarié، كيعطوك حتى انت projet كتخدم عليه، فهمتي؟ donc stagiaire بحال salarié، donc l'entretien غيكون بحال شي واحد غادي يخدم ولا غيكون كثر كاع، فهمتي؟ حيت واحد خدام déjà باغي يخدمو كيقولوا راه déjà expérimenté، l'entretien معاه كيكون شوية flexible. اما واحد stagiaire كيشوفوه نيت واش motivé، واش باغي يخدم، واش هذا واش هذا، وكيكون débutant. داكشي علاش قال لك اول مرة حطيت رجلي في فرنسا ما عرفتش les bus، خديت طاكسي عنده تسلا، داني 5 دقائق ب 18 اورو. déjà 18 اورو 5 دقائق راه رخيصه. normalement الطاكسي راه كيدي بكثر على حسب المدينة اللي ركبتي فيها. وتسلا راه شي حاجة عاديه، الطاكسيات هنا راه كلهم واعرين، راه كاين عنده اكثر من تسلا، كاين عنده الطوموبيلات. هنا صحاب الطاكسيات عندهم طاكسيات واعرين، فهمتي؟ كاع la gamme اللي عندهم واعر، donc عادي. و sinon كون كانت عندك الانترنت تقدر تمشي في البيس، زعما المرة الاولى ماشي مشكل، ماشي مشكل زعما تمشي في البيس. غنسالي لكم بالقصة ديال هاد الفتاة هادي. المهم عندي les screens بثلاثه، المهم ثلاثة الميساجات بحال كبار. انا نعطيكم نيشان الخلاصة حيت الفيديو طويل. هادو الاخوان واحد البنت دايرة الحجاب ياك، كتقرا في واحد l'école d'ingénieurs، كتقرا في هاد l'école d'ingénieurs. واحد النهار عندهم واحد ال présentation في واحد l'établissement public، يعني بحال قلتي مقاطعه ولا la CAF ولا المهم شي حاجة publique. ركزوا على هاد ال publique هادي. واحد النهار عندهم واحد présentation بحال كيديوك، راك عارف هذوك les écoles d'ingénieurs حتى في la fac كدار، كيجي داك ال responsable ديالكم كيديكم لهاديك الشركة وكيبريزونتي لكم الخدمة كيفاش دايره، حيت انت étudiant باش كتعرف شنو تابعك من بعد الا خدمتي. دخلوا هذوك، كانت هي يمكن شي بنات وشي دراري، دخلوا جلسوا وجا هذاك مول ال service كيشرح لهم طن طن طن، ها كنخدموا على هادي هادي هادي. الصراحة ما عرفتش اين établissement هذا واين مدينه، المهم ما سولتش انا على les détails. المهم غير باش تعرفوا en général شنو وقع. دازت واحد المراة من حداها قالت لها اش كديري انت هنا؟ بحال هكا، يعني هي جالسة معنا وقالت لها اش كديري انت هنا؟ قالت لها راه ما عندكش الحق تدخلي بزاف. البنت حسات بالحقره في هذيك اللقطه، قالت لها زعما داكشي raciste نيشان، زعما straight to the face، فهمتي؟ قالت لها علاش جيتي بالزيف؟ بحال ما خصكيش تجي بالزيف، فهمتي؟ بحال ما خصكيش تجي بالزيف. المهم هذيك البنت ما قدرتش تجاوبها حيت تصدمات، اللي تصدمات. بقات كتبكي وبقات جالسة في بلاصة كتبكي، ما عرفات ما تقول. حتى انا في بلاصة الصراحة ما عرفت ما نقول، حيت ما كتظنش ان شي واحد غادي يجي يقول لك انت شنو لابس في راسك، ولا زعما بلاد ديال الحرية ولا هذا. المهم ما عليناش. المهم اللي سالاو هذيك الجولة مشاو في حالهم، ودازت الوقت، وهذيك البنت بالضبط لقات stage، non، لقات alternance وبالحجاب، يعني ما قالوا لها والو. يعني نفس الشيء انا شفت زعما بزاف ديال les cas لقاو stage بالحجاب. يعني ماشي تقول بالحجاب، c'est vrai كيحبس عليك شي حوايج، باش نكونوا واضحين، الحجاب كيحبس عليك واحد les opportunités اخرين، ولكن راه كاين بزاف ديال les opportunités اخرين كتدخل لهم بالحجاب. هادي زعما ما يكذب عليكم فيها حتى شي واحد. كاينين كنشوفهم كيكونوا بالحجاب في الشركات عادي، ماشي مشكل، surtout في l'informatique. ما عرفتش هاد السيد واش كدير l'informatique ولا شي domaine اخر. غتجي غدير l'alternance وغتخدم من ورا l'alternance عاوتاني بالحجاب، يعني هذيك الشركة اللي خدمتها بالحجاب هذه. وفين غتكون عندها l'intervention؟ في هذاك l'établissement public اللي شحال هادي واحد المراة قالت ليها اش كديري بالحجاب، وجات وما عرفتش واش تلاقات مع هذيك المراة ولا ما تلاقاتش معاها. المهم ما عقلتش صراحة شنو كانت قالت ليا، ولكن هادشي اللي كاين، يعني دارت الوقت وجات لها نفس البلاصة اللي كانت قالت لها هذيك. المهم هذه قصة للعبره وليس للفرجه. هادشي اللي كاين الاخوان. طولت عليكم شوية الفيديو، ما تنسوش ديروا like ورجعوا شي فيديوهات.